السلام عليكم. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، امور هانيه، كلشي على ما يرام، الحمد لله. ايوا اليوم غنخرجكم معايا، واخا كاين الصهد ولكن غنخرجكم معايا البنات شوية تدور معايا، غتموتوا بالضحك ملي غتعرفوني فين غادا. والله تا غتموتوا بالضحك. ايوا اختي فمي طاب ليا، ياك مشكيت عليكم غير بالخير ان شاء الله يا ربي. طاب ليا فمي وقالوا لي البنات ديري واحد العيبه، مشيت خديت بوماده ديال ثلاثة ولكن ما دارت لي والو. درت داك القرفه وداك الشيء ما دارت لي والو. درت سميتو، درت العسل الحر ما دار لي والو. ما خليت ما درت اختي، بقى عندي حل واحد ولا غنديرو دابا وغتشوفوا معايا. المهم راه باقي بعيد، حنا تبقاو معايا شوية في الوقت. قالوا لي غادي تمشي تقلبي على الزيتون. مشكل الزيتون ما كاينش هنا، فين غنلقاه اصلا؟ هاد المنطقة هادي ما فيهاش الزيتون، فين غادي نلقى الزيتون؟ ايوا سولتها على سعدي ووعدي على الزيتون، قلت غنمشي نقلب عليه فين ما كان غادي نجيب. غنمشي نقلب على الزيتون تاعنا. قالوا لي كاينه وحده في الملاح، غنمشي نقلب عليها. وليت بحال المعزه كنقلب في سميتو، كنقلب على الزيتون. حق الله العظيم كثرت لهم كضحك. نمشي نقلب على الزيتون، قال لك اسيدي كاينه في الملاح. ايوا خليكم معايا تنقلبوا على الزيتون فين كاينه. شي فاش كتكون صحيح كاع ما كتكون داير، كاع ما كتكون راد البال لصحتك وهذا، ولكن سبحان الله العظيم غير كتمرض كتولي اي حاجة قالوها لك كديرها، اي حاجة قالوها لك كديرها. هادي دابا وليت كنقلب على الزيتون، انا ما كنتش عارفه اصلا الزيتون واش كاين هنا ولا ما كاينش، وليت كنسول على الزيتون. ايوا الحمد لله على كل حال. ايوا قلت خارجه اللهم نصور لكم تتوما تخرجوا شوية، واخا كاين شوية الصهد، ولكن مع داك البرد ديال الواد كاع ما كتحس بالصهد. المهم يا اختي خرجت مع داك مع 12، خرجت مع 12، مع 12 هكا 12 ونص خرجت. المهم قلت اختي نمشي نجيب الزيتون حتى الصراحة انتهت حلول الارض. صافي غنمشي حتى لديك البلاصة راه حتى لافان، عاد ديك الساعة غنطلع وغنشوف واش كاين الزيتون، حيتاش انا فايته طالعه ديك البلاصة ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة، ولكن ما بقيتش عقلت واش بصح كاين شي زيتون تما ولا لا صراحة. يعني كنمشي تما صافي كندور، وهذا انا من داك النوع اللي الحاجة انا ما مشيتش وعرفت انها كاينه تما ما كنديرش، ما كنعقلش عليها. شفتوا هاد الزيتون كنت كنشوف الوالدة ديالي كديرو مثلا هكا اللحم ديال السنة كديرو، كنقول لها واش تيا الفم ديالك طيب وكتزيدي ديري هاد الزيتون راه غادي زعما غادي يزيد يطيب لك فمك. كتقول لي ولا هو الزيتون اصلا راه هو الدواء ديال السنان. سما كيفاش كنهضر بيت السلات. كتقول لي اصلا راه هو الدواء ديال السنان. ولات كيفاش الدواء ديال السنان هو حار كتقول لي الدواء ديال السنان. والله حتى كنت ديما كنقول لها الوالدة راه فمك غتخرجي عليه. كنشوفها كدير مثلا حتى السواك، كتقول لي السواك، كتقول لي راه دواء ديال الفم وهذا. والصراحة انا داك السواك كيبان لي الناس اللي كيديروه والله حتى كيخرج لهم على سنانهم، هو راه المسواك هو اللي الدواء ديال الفم ماشي السواك. السواك راه كيخرج على السنان كيرجعهم، داك اللثة كيهربها على السنان وكيخليهم، فهمتيني؟ راه كاين سميتو كيخرج على الفم، راه ماشي اي حاجة صافي لا يقل الفم. انا راه انا ماشي من داك النوع اللي اي حاجة كيقولوها ليا كنديرها، ولكن اختي راه هاد الفم دار ليا حاله الصراحة. شكوى على الله والله العظيم ما شكا لكم بالخير البنات. صافي عرفتي الماء ما بقيتش نقدر حتى نشربو، كنشربو كيضرني. ايوا الحمد لله. ما عرفتش واش شربت شي حاجة سخونة بزاف او لا. انا صراحة كنشرب اتاي طايب، ولكن يعني راه من شحال هذا راه ملي عقلت وانا كنشرب هكاك اتاي سخون بزاف، يعني مشيت حتى لدابا عاد غادي يولي يضرني، فهمتوني؟ صافي عرفتي قلت لك ما ولدت داك الصدى وعرفتي الواد خاوي الواد كنتي كيصفر. صافي وطلعت سميتو، طلعت للفوق. انا قربت، انايا راه قربت داك البليصه، قربت لداك، قربت للملاح، غادي غاب بوحدي. وصراحة الجو زوين واخا كاين شوية ديال الصاد، ولكن كاين البرد شوية، يعني ماشي كاين داك الصاد الزامط، ولكن المهم كاين شوية ديال البرد، كاين داك البرد ديال الواد. ايوا الناس راه في الفلوكه فين غاديين. يتبردوا مع راسهم. هما الوحيدين اللي خارجين مع داك 12 وغاديين. والله العظيم عرفتي الطنطينه ديال الشمس، عرفتي ما كاين فيه حتى واحد. هو دابا الصراحة امتى كيعمر عندك؟ من الصباح حتى داك 11 هكا، صافي كيبدا يخوى، صافي كيجي الناس يتغداو. هذاك راه طيل هذاك زعما صافي وسميتو كيخوى تاني وكيبدا تاني يعمر مع داك 3، كيبدا كيعمر، كيبدا كيعمر تاني وكيخوى تاني حتى الليل، حتى المغرب عاد كيخوى. ايوا صافي، انا غادية كنعرج، الله يا ربي، داك الرجال مسكينه ولات معطوبه، يا ربي سلام. صافي انا راه قربت هذاك الملاح راه كيبان لكم في الاخر، ومشيت وراه ما لقيتش غير زيتونه، وانا راه كان عند بالي كاينه غير واحد جوج زيتونه تما، ترى لقيت غابه ديال الزيتون. انا لا يوريك واش وقع ليا فاش مشيت، ما لقيتش الزيتون قريب، لقيته بعيد. بديت كندور، هادي دايرة مشكل الا كنت قصير، والله الا مشكلة وحق. وليت كندور للزيتونه ما كنلقاش اللي قالها لي، كندور للزيتونه كتجيني بعيده، ولات بحال شي معزه، وليت بحال شي معزة بصح، كنقز من هاد الزيتونه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ايوا هنا انا وصلت صافي، كتدخلي مع داك الباب. ايوا المهم البنات اللي ما عارفينش ازمور هذا، مرحبا بهم البنات. انا واخا ماشي بنت ازمور ولكن ساكنة هنا، ولكن مرحبا. اجي اختي الازمور بغاتنا نخرجوها، مرحبا، كاين حتى مشكل. هو راه الدوري كامل الدوري في نهار، ازمور راه صغير يعني ماشي مدينة كبيرة ولكن زوين. انا بالنسبة لي بعدا كيعجبني، يعني زوين، يعني هذاك الشيء اللي درتيه فيه كيقنعك، يعني ماشي فيه اللي بغيتي، فيه تاكلي، فيه تخرجي، يعني عطا ما يتشاف. واخا شي وحدين كيكونوا حاقرينو، غير ناسو حاقرينو، ولكن انا بعدا غير ساكنة فيه وعاجبني صراحه. انا بالعكس ما نحقروش، انا كيعجبني ازمور، كنفتخر نقول انني ساكنة في ازمور، واخا انا من اسفي ولكن كنفتخر نقول انا اللي ساكنة في ازمور، يعني ما عنديش مشكل. ايوا صافي، طلعت هنا، انا عند بالي كاينين غير هذوك شي الزيتونات، عند بالي كاين غير هذا، صدقت لقيت الزيتون راه فينا وشحال منه. هذه في مدينة قديمة في الملاح. ومشيت اختي تاني، طلعت تاني تالا، قلت اش غندير؟ قلت غادا نطلع فوق شي لعيبة وناخذ شي شوية ديال الزيتون صافي ونرجع نهبط من هنا على اليمين ديالي نهبط. صافي نقول نطلع الفوق باش نصور لكم حتى الفوق كيفاش كيبان الواد من الفوق، كيفاش كيبان سميتو الواد كيبان تاني من الفوق. عاد ديك الساعات ناخذ الزيتون، هذيك الساعات هنا فين كيديروا داك المهرجانات ديال الازمور هنا، فين داك الليالي ديال الازمور، بحال داكشي ديال الموازين وداكشي كيداروا في هاد البلاصة هادي. حتى الزيتونات اللي كاينه واحد الساحة كبيرة تما كيصايبوها بها، كيصايبوها تاني داش عليا. المهم تما كيعمروا داك، تما كيكونوا داك الحفلات والسهرات ديالهم وداكشي. ايوا هنا كيبان لكم، هنا صورت لكم كيفاش كيبان الزمر من الفوق، خصوصا في الصيف. الصيف كيكون زوين، صافي كيقادو داك الرايات تما وكيولوا داك الباراسولات، كيقادو داكشي زوين، كيقادو صراحة داكشي زوين. ايوا المهم البنات، انا راه درت حجه وزياره، قلت انا نمشي نقلب على الزيتون. ايوا نصور البنات وكان معايا فيديو يشوفوا حتى هما. شحال من مرة انا بحال دابا انا مدينة فاس ما كنتش كنعرفها اصلا حتى فين جات، وكنتبع شي وحدين من فاس، راكم عارفين. المهم كيعجبوني شي ناس، شي youtubers من فاس كنتبعهم، وليت كنعرف فاس خطوة خطوه، زنقه زنقه، دار، وحق الله العظيم. مشكلة شي زيتونه ما قريبه، الطول شحال زين. ايوا البنات، ها هو اختي الزيتون، ها اختي ما قلعت هذاك الزيتون، تغفر لي الله الذنوب. وانتي صافي اختي غنضربها عاوتاني، تعطيت حتى لهيها مزيان، نطيح اختي الدهون شوية. والله يا اختي لا صاد صاد صاد. الحمد لله الحمد لله على كل حال. واخا كاين البرد في نفس الوقت كاين الحراره، يعني ماشي كاين البرد، البرده ديال الواد، يعني ما كاينش هذاك، ما كاينش زعما الصهد الثاني، ما كاينش داك الصهد اللي على بالكم اللي كان في هاد الايام اللي فاتت، ولكن كاين شوية الحراره. يعني الا خرجتي بلا كاسكيطه غتاكليها. ايوا الحمد لله على كل حال البنات، الحمد لله بعدا ملي عندنا صحيحتنا حتى نتحركوا. غنشوفوا هاد الزيتون وغنديروا معكم هاد الزيتون وغنشوفوا واش غادي ينفعنا عاوتاني ولا لا. هادشي اللي كاين. ايوا خليكم معايا حتى الليل. ايوا صافي اختي، جبت خبزي وجيت بحالي وجيت صورت معكم هاد البياسات، حيتاش شحال وانا خدامه فيهم هادو. يلا ساهل الله نسى اليوم المهم ساليتهم وداتهم ولاتهم. هادي خدمت هاد الشبكة بالبرشمان، هاد الجلابه هادي راه هابطة حتى لتحت، الشبكة بالبرشمان تبارك الله راه طويلة، راه هابطة حتى لتحت، يعني ماشي نص طوق. هادي كتخدم ب 400 درهم، كتخدم ب 400 درهم وسميتو. وكاين تاني موديل اخر، هادو ديال نفس الشخص، يعني نفس ال client، تاني فيها هاد الطرزه، راهي الطرزه هي اللي اختارت هاد الطرزه هادي. ايوا وهاد الكريب هذا الصراحة زوين، درت ليها الطريزه هادي هي اللي اختارتها. ايوا صافي. وصراحة هاد ال cliente كتخيط عندي دائما، صراحة كتخيط عندي دائما، هي وبنتها كتخيط عندي دائما. صافي قلت لها قبيلة واش نصيفطها لك، قلت لي صافي راه مول الدار غادي يجي عندك يديهم. ايوا صافي اختكم راه مخالصه في الاولى. هادي الكتبة دابا مخالصه فيها، غادي مخالصه في هذا واحد الشهر وقيله كملت، بحكم اختي عندي الخدمة وصافي. ومسكينه كانت فيما دازت عندي كتحط ليا، فهمتي. انا الصراحة ما كتعجبنيش l'avance، ولكن اختي ملي كتقول لك انا خودي صافي غتشدي، ما تقولش لا لا اختي ما كنشدش. انا الصراحة ما كيعجبنيش نشد l'avance في الخدمة، ما كنحملوش. علاش؟ كتبقى ثقيلة عليا ديك البياسه، ما كنحملش نخدمها. ولكن اختي ملي كنخدمها الصراحة كنخدمها الحقه وطريقه، ما نكذبش. يعني كنخدمها البياسه، كنخدمهاش صافي غير باش نشد الفلوس، كنخدم بياسه باش تجيب ليا بياسه اخرى. بحال دابا واحد ال cliente البارح عيطت لي قالت لي غندوز عندك، راه شفت واحد الخدمة ديالك عند واحد ال client اخر. يعني باش تكوني كتخدمي نساي انك باش تدخلي غير الفلوس، غادي تضربي حتى على الخدمة خاصك تصيفطيها بحال ال CV. يعني كما قلت لكم الخدمة ديالك راه هي ال CV ديالك، يعني راه تلبسها كتبقى تدور عند الناس، كتبقى تدور عند هذا كيشوفوا. عرفتي هذيك المراة على خرجت شحال غادي يشوفوا من واحد لابسه بياسه.